السلام عليكم، السلام عليكم الدراري، خوتي خواتاتي. اليوم غادي نبارطاجي معكم واحد المعدات شريتهم اللي هما بساط حاليا باش نبداو، حيتاش السيمودوكس انتقدنا. حنايا مشينا خدينا استثمرنا واحد شوية واحد شويه. المهم اخوتي، اول حاجة غنشارك معكم، شريت ليزيات. ليزياتي الاخرين كانوا خسروا اللي كنت كندير بهم، كانوا خسروا. هادو شريتهم باش نديرهم في التليفون نلعب بلوت ستريم. المهم السمية بلا باش السميه، هما راه دايرين 30 درهم، انا جبتهم ب25 درهم. قلت لي اللي عندي حتى 200 درهم هي اللي قلت غنانفيستي، وشريت هاد الوحش. هاد الوحش اخوتي، ها هو، ها هو، فين هو الوحش؟ الوحش المايك. المهم غنكتشفو هاد المايك مع بعضياتنا. الصراحة شريتو هو داير في جوميا 200 درهم، خلاه ليا 150 درهم. قال لي مسكين سير تعال جيب لي 50 درهم، ما كنعرفو ما والو، اقسم بالله اخوتي. قال لي سير انا غنتعامل معاك تجيب لي 50 درهم، اقسم بالله اخوتي هاد الانسان الله يعمرها دار، وغندي ليه 50 درهم ديالو خوتي ضروري. هذا هو المايك، ها هو، ها هو. استثمرنا باش يولي عندنا صوت مزيان. حاليا باقي ما استعملتوش، يلا اول استعمال غادي نستعملو، يلا اول استعمال غادي نستعملو خوتي. في الفيديو الجاي ان شاء الله غادي نستعملوه وغنقول لكم الراي ديالي، وشوفوا نتوما وقولوا لي الراي ديالكم. ها هو مع هاد اللعيبة اللي كتكون فيه، وهادي الكرتونه اللي كان فيها مع هاد اللعيبة هادي فين ملي كتسالي كتخشيه فيها. ها هادي هاي الدراري ديال الجلد زوين. المهم نجبدوه نشوفوه. هادي شريتها بوحدها، هادي حسبها ليا ب20 درهم. هادي حيتاش عندي غير سميتو PC portable، وحده ندير فيها ال casque ولا الليزيات، وحده ندير فيها بلاصة المايك. هاي لا لي هي قديمة، قال لي راه خدامه كنخدم بها. ما علينا، اي نثقت فيه هو تا هو تاق فيا. اهم شيء هو الثقة، تلقى واحد الانسان يثيق فيك وانت هو تثيق فيه، داك هو اهم شيء. انا باقي كاع ما جربت هادشي وعلى خاطري ما جربت. مع هاد الكابلي هذا كتلصقو في هذيك اللعيبة، بحال دابا تلصقو هنا وتلصق هنا ديال المايك، وهنا كتلصقو في الميكرو، في هذا كتلصقو في هذا. هذا هو المايك، هذا هو المايك كتلصق فيه هاد اللعيبة هنا بحال هكا، تلصق فيه هنا. وهاد اللعيبة كتلصقها، تقدر تلصقها في الكاميرا ولا تلصقها في ديك العصيه، انا ما عنديش كنحطوها في الارض. حنا كنديباني واخوتي. المهم غنديباني وجبنا مايك زوين الدراري، الثمن ديالو داير 200 درهم جوميا. حنا غندخلو نشوفو في جوميا، انا ما كندير الاشهار لا جوميا لا والو، انا داخل عليها سير كلشي يترزق على الله. ما علينا، نحطو المايك هنا، نرجعو لبلاصتو. الليزيات ما حليناهمش، غندوزو نحلوهم، نسيت ما حليتهمش. هادو هما الليزيات، شوفوهم الزيات هادو باش نلعب الدراري، باش ملي نلعب كنسمع بنادم جاي من هنا ولا جاي من هنا، ضروري الليزيات. الا ما كانوش ما كنتي لاعب وما عندكش الليزيات كتكون بحال عرج، بحال عرج، بحال كتلعب وانت صمك، فهمتي؟ بحال انت جندي صمك، فهمتي؟ انت جندي صمك. ما علينا، الليزيات لاصقين الدراري، لاصقين الدراري. واو، هادي هي البلاستيك اللي كاينه فيهم، هادو هما الليزيات. المهم غنجربهم ونقول لكم الاسم ديال الشركة ديال هادي الا كانوا مزيانين وننصحكم بهم تقدروا تشريوهم. المهم هادو شريتهم ب25 درهم، خلاهم ليا هما دايرين 30 درهم. غادي نجربهم وغادي نعطيكم الخبر ان شاء الله. المهم غادي ندخلو لجوميا، غادي نشوفو هاد المايك شحال داير. هاد المايك هو هذا، نشوفو هذا شحال داير، نشوفو وقولوا لي الراي ديالكم، قولوا لي الراي ديالكم على هاد المايك، قولوا لي الراي ديالكم. احنا ندخلو جوميا وغادي تشوفوا، وسيروا نتوما بحثوا عليه ورجعوا لي واش تقولبت او لا. انا ما تقولبتش، باين باين الجودة وباين ال qualité، انا عارف، ولكن عطوني الراي ديالكم، انا باغي الراي ديالكم. ما علينا، نمشيو للجوميا. نقصو شوية، نحطو هنا، نمشيو خوتي نتوما الجوميا. اول حاجة اشتركوا الدراري، طلعوا les j'aime واشتركوا في القناة وفعلوا الجرس، ما تخسر والو اخويا. دخل هنا، هذا هو المايك، هذا كيبيعو 275 درهم. دابا هذا بحال النصاب ولا شنو؟ علاش كتبيعو بهاد الثمن؟ محشوماش. غنشوفو المنافسين ديالو، بلاتي، المنافس ديالو هو هذا، هذا هو 199، يعني 200 درهم. فهمتي ال plan؟ ها هو هذا المايك الدراري، انا غادي نجربو من بعد نقولوا لي الراي ديالكم في الفيديو. دابا ان شاء الله من وراء الفيديو، دابا غنلوح هاد الفيديو، من وراه غادي نسجل الفيديو وغادي نلوح لكم في العشيه، غادي نلوح لكم فيديو جديد. واشتركوا في القناة الدراري، اشتركوا في القناة، اشتركوا في القناة اخوتي باش يوصلكم الفيديو في العشيه، مايك جديد. يلا بدينا، شرينا شوية دابا، استثمرنا دابا هذا الميزيات بلا ما نحسبو، استثمرنا حتى هذا غنجربو واش خدام ولا ما خدام. وهادشي اللي كاين اخوتي، والسلام عليكم. وهنا فين كيسالي الفيديو ديالنا. قولوا لي الراي ديالكم في المايك، واش مايك زوين ولا لا. نوقفوا هادشي.